وزيد. الحمد لله كانت تتويج من نصيب ثلاثية الجزائر، والحمد لله رفعنا الراية، وان شاء الله القادم احسن باذن الله تعالى. لعبنا مليح في ثلاثة شغل ديريجينا partie مليح، لعبنا boule boule وكونسونطرينا مليح ال partie هذه. كنت خايف انا بزاف، ما نخبيش عليك، c'était difficile parce que هذه فريق كبير كما قلت، c'est des mondialistes. الحمد لله كانوا في المستوى، داروا pression عليهم خلاص، ضربوا بالكاروات، داروا لهم pression. انا j'ai compris. نشكر كاع الجمهور bien sûr، يعطيهم الصحة. pendant 5 ايام هما يتبعوا فينا من هنايا، وكان يجوا من الجزائر من تيبازا، كان يجوا من ال sud، كان يعطيهم الصحة لاعبين تاع les boules.